حياكم الله. أنا حبيب العزي، كاتب وباحث في التشافي الذاتي والطبيعي بالغذاء. لو أنت من الناس الذين يشتكون من نزلات البرد والسعال والكحة في موسم البرد القارس وفي فصل الخريف، فأنا حرفيا جايب لك اليوم الحل الشافي والكافي بحول الله، والذي سيخلصك بإذن الله من السعال والكحة المصاحبة لنزلات البرد. وندخل مباشرة في طرق العلاج. أولا، الزعتر. تحتوي أوراق الزعتر وأزهاره على عنصرين هامين، وهما الثيمول والكارفاكرول، واللذين يعملان كمضادات أكسدة طبيعية لهذا التهيج الذي يحصل في حلقك، كما أنها تعمل كذلك كمقشعات طبيعية للبلغم المصاحب للسعال، كما يحتويان على مضادات طبيعية أيضا مضادة للبكتيريا وللفيروسات، وكلها عوامل تساعد في تخفيف السعال والاحتقان. العلاج الطبيعي الثاني للسعال والكحة المصاحبة للبرد هو الزنجبيل. يقول خبراء التغذية والأطباء بأن تناول التوابل، خصوصا منها الحارة والنفاثة مثل الزنجبيل والقرفة واليانسون والكركم، كلها تساعد في تحسين صحة الجهاز التنفسي. يمكنك استخدام الزنجبيل كشاي بإضافته إلى الماء الساخن مباشرة، كما يمكن استنشاقه كبخار للمساعدة في فتح رئتيك وتسهيل خروج الإفرازات والبلغم المسببة للسعال. وفقا لإحدى الدراسات البحثية التي نشرتها المجلة الأمريكية لخلايا الجهاز التنفسي والبيولوجيا الجزيئية، وفقا لهذه الدراسة فقد ساعد وضع الزنجبيل المنقى في البخاخات الخاصة بمرضى الربو والتهابات الشعب الهوائية المزمن على استرخاء تلك الشعب الهوائية، وبالتالي تخفيف السعال، وخاصة السعال الجاف والمرتبط عادة بالربو. العلاج الثالث هو لبان الذكر. لبان الذكر، والمعروف أيضا باللبان الهندي، والمستخلص من نبات بوسويليا سيراتا، وهو يستخدم منذ قرون لعلاج السعال قديم. إن المركبات القوية لهذا النبات المضادة للالتهابات تساعد في محاربة السعال وتهدئته، ومحاربة كذلك الأمراض التي قد تكون مسببة له، مثل نزلات البرد على سبيل المثال، أو التعرض للحرارة الزائدة إذا كان لديك تحسس، أو التعرض للروائح المزعجة خصوصا للمصابون بالجيوب الأنفية المزمنة. وفقا لدراسة علمية نشرتها مجلة الطب التقليدي التكميلي، فقد ساعدت إذابة مستخلصات لبان الذكر في الماء الساخن واستنشاقه أيضا كبخار في تقليل السعال الناتج عن الربو والتهابات الشعاب الهوائية. بالمناسبة أيضا يمكنكم العودة إلى هذه المصادر العلمية التي نذكرها من خلال موقع التشافي بالغذاء على الرابط في صندوق الوصف. العلاج الرابع لعلاج السعال المصاحب للبرد وهو عصير البرتقال. من كلمات السر الرئيسية لعلاج السعال هي شرب المزيد من السوائل، والبرتقال ليس مجرد عصير وحسب، ولكنه يعمل كمرطب للحلق أولا، والأهم من ذلك أنه يحتوي على كميات وفيرة من فيتامين سي، والتي تساعد في تقليل أعراض نزلات البرد والسعال، خصوصا لأولئك المرضى الذين يعانون من الالتهاب الرئوي الحاد والجيوب الأنفية المزمنة والحساسية وغيرها من الأمراض التي تزيد من تهيج السعال والكحة. العلاج الخامس وهو ما يطلق عليه جذر الخطمي أو الخطمي، لا أدري كيف تنطقوه أنتم بالضبط. إن المحتوى الصمغي العالي لنبات جذر الخطمي يجعل منه علاجا فعالا للسعال ونزلات البرد، حيث وجدت إحدى الدراسات البحثية التي أجريت في العام 2005 أن شراب السعال العشبي الذي يحتوي على جذر الخطمي قد كان فعالا في تخفيف السعال الناتج عن نزلات البرد والتهابات الشعاب الهوائية. وبحسب الباحثين الذين قاموا بهذه الدراسة، فإن جذر الخطمي يعمل بمثابة إنزيم لتفكيك البكتيريا المخاطية وتثبيطها، ولهذا السبب تساعد المستخلصات التي تحتوي على هذا الجذر على تخفيف السعال الجاف وتهيج الحلق. العلاج السادس لعلاج السعال الناجم عن نزلات البرد هو العسل. يعد العسل الطبيعي من العلاجات القديمة جدا لالتهابات الحلق، كما أنه يمكن أن يخفف من السعال بشكل أكثر فعالية
من الأدوية التي تصرف في الصيدليات أو تباع في الصيدليات، والتي لا تتطلب غالبا وصفة طبية، والتي غالبا ما تأتي بمثبطات للسعال. بكل بساطة يمكنك أن تقوم بمزج ملعقة كبيرة أو ملعقتان من العسل الطبيعي مع كوب من الماء الساخن، وتضيف إليه عصير الليمون الطازج وتتناوله كشاي. سيعمل العسل على ترطيب حلقك، بينما سيساعد عصير الليمون في تهدئة وعلاج الأسباب المسببة للسعال، خصوصا وأن عصير الليمون مليء بفيتامين سي الذي يعد أحد المضادات الطبيعية القوية. العلاج السابع للسعال الناجم عن البرد أو نزلات البرد وهو رائع جدا، وهو النعناع. أوراق النعناع معروفة جيدا بخصائصها العلاجية، وهي تحتوي على مركب المناثول. هذا المركب يعمل على تهدئة الحلق ويجعل التنفس يبدو أسهل، لذلك يمكنك الاستفادة من أوراق النعناع وتناولها مع الشاي أو استنشاقها كبخار، بالإضافة إلى بعض المكونات الأخرى مثل القرفة والكركم والزنجبيل. كل هذه الأشياء مفيدة لترطيب الحلق والقضاء على السعال. يمكنك أيضا استخدام زيت النعناع العطري بإضافته إلى كوب من الماء المغلي وتناوله كشاي، أو من خلال استنشاقه كبخار أيضا. العلاج الثامن للسعال الناجم عن نزلات البرد وهو الكركم. الكركم يتم استخدامه تقليديا منذ العصور القديمة في الكثير من الثقافات وعلى مر السنين، سواء لعلاج نزلات البرد والسعال والكحة أو غير ذلك من الأمراض، وذلك بسبب احتوائه على مركب كركمين، وهو المركب النشط فيه، والذي يمتلك خصائص قوية مضادة للالتهابات والميكروبات. ونحن ننصح غالبا بتناول الكركم مع الفلفل الأسود، لأن الفلفل الأسود يحتوي أيضا على مركب بيبرين، وعندما يجتمع هذان المكونان كركمين وبيبرين فإنهما يقدمان أفضل النتائج في القضاء على الالتهابات. يمكنك أن تتناول كل يوم شاي الكركم الدافئ، تمزج ملعقة صغيرة من الكركم مع كوب من الماء المغلي، أو يمكنك إضافة الحليب إلى الكركم، أو يمكنك أن تضيفه مع الفلفل الأسود أيضا والقليل من العسل، وتتناوله مع الخبز الساخن مثلا، أو مع أي أطباق تفضلها. العلاج التاسع للسعال الناجم على البرد هو الغرغرة بالماء المالح. السعال هو ليس مشاكل فقط في رئتيك، وإنما في حلقك أيضا، والغرغرة بالماء والملح الماء الدافئ قد تبدو بسيطة، لكنها في حقيقة الأمر فاعلة جدا، ويمكن أن تساعد في تهدئة التحسس وحكة الحلق التي تسبب لك السعال. يمكنك أن تضع القليل من الملح مع نصف كوب من الماء الدافئ وتتناوله كغرغرة في الصباح والمساء، سيكون ذلك مفيد بشكل فعال ولا يصدق أيضا. العلاج العاشر والأخير وهو شرب الكثير من السوائل. من أفضل الطرق لتخفيف السعال والكحة هو شرب الكثير من السوائل، سواء كان الماء أو العصائر الطبيعية التي تحتوي على فيتامين سي كالبرتقال والليمون وغير ذلك من المشروبات. لكن يجب الابتعاد عن المشروبات المحلاة بالسكر. حاول دائما استخدام مكونات طبيعية لتحلية المزيج أو المشروب من أجل المذاق، ويفضل دائما العسل، وخصوصا إذا كان طبيعي. نحن دائما ننصح بكل شيء طبيعي قدر الإمكان. السوائل أيضا تعمل على ترطيب حلقك بشكل دائم، وهذا يساعد في تليين المخاط وتخفيف الاحتقان وتسهيل خروجه إلى الخارج أيضا. وتعتبر السوائل الساخنة مثل المرق أو الشاي الساخن، خصوصا الشاي مع الليمون، تعد مثالية لعلاج السعال. وإذا كنت تفضل المشروبات الباردة مثلا، فاختر دائما المشروبات الخالية من الغازات والخالية من السكر الصناعي أيضا.